البنات، كي راكم معايا؟ اليوم جيتكم بفيديو جديد اللي هما غادي نشارك معاكم الطريقة تاعي اللي انا نديرها تاع التونسية، ولا حنايا عندنا يقولوا لها التونسية، يبيعوها شوفي في رمضان ولا تلقاوها باسم خبز تونس. يا البنات تجي خفيفة بزاف وشابه. الى عجبكم فيديو share، comment and subscribe. نبداو الطريقة. اول حاجة نحضروا الشربات. نجيبو كاسرونه ونجيبو 2 كيسان تاع سكر. البنات، الكاس اللي نعبرو به هنا نعبرو به من بعد، ما نبدلوش الكاس. 2 كيسان معمرين تاع سكر. ونزيدو معاهم 4 كيسان تاع ماء. 2 كيسان تاع سكر، 4 كيسان نتاع ماء. الشربات تحضروها قبل ما ديروا كاع، ما طيبوا كاع، باش تبرد لكم، باش من بعد نحتاجوها باردة. حنايا ما نحتاجوهاش سخونة، normal توجدوها وتخلوها على جهة. 2 كيسان سكر، 4 كيسان ماء، و morceau تاع ليم إيه باش يطلق هذيك النكهة. هذا ما كان. ونخلطوا البنات شوية السكر، ما نخلطوا السكر، ما نخلوش، ما نمشوش direct نديروها على النار، parce que هذاك السكر من تحت غادي ينحرق لنا. ونديروها هكا morceau تاع ليم ونديروها فوق النار، نزيدوها ونخليوها كي تبقى تغلى نبقاو نحركوها. هاودي غلات البنات. انا كي شفتها غلات مشيت حركت داك السكر باش ما ينحرقليش. نخلوها 10 دقائق تغلي ونطفيوها. ده ما كان. وهنا يا البنات كان عندي انا الخبز جديد، مشيت حمصته في الكوشة ونطحناه. غادي نحتاج la chapelure تاعه. الا ما ولا كان عندكم خبز بايت تاني حموه في الكوشة قد ما يولي يابس وطحنوه. انا ما كانش عندي الخبز البايت، كان الخبز جديد مشيت درته، لاخاطش نحتاجو هذه la chapelure. عاود البنات طحنته. شوفوا يتحلي قريضات كبار، قريضات صغار. انا عندي هاد الصفايه عينيها كبار باش يقلعوا لي هذوك اللي شوفوا في هذوك القريضات الكبار، هذوك نقلعهم انايا، مانيش باغا نديرهم parce que ما يجوش. نحتاجو هذيك la chapelure هكا الرطبة، ماشي كاع رطبه رطبه بصح مليحة. شوفوا وهنا البنات بعد ما فاتت 10 دقائق على الشاربات تاعي نمشي نطفي عليها ونخليها على جهة تبرد، ونمشيو نحضروا مع بعض الخبز تونس. واش نحتاجو فيها البنات؟ 5 بيضات، كاس اللي عبرت به الشربات ها هو هذا، سكر، القوقاو و la chapelure اللي خدمناها تاعنا، ونحتاجو وحده خمارة وحده la vanille. القوقاو نحمصوه ونطحنوه. شوفوا هنا عندي goût caramel، انا نبغي بزاف les goûts caramel، وانتم اي goût ديروه معاها normal. وهنايا عندي البنات الزبدة فلوريال، لو فلوريال تجيني بنينه على الاخرين، وانتم اي زبدة عندكم ذوبوها. الطريقة كش نديرو 5 بيضات تاعنا ونزيدو معاهم كاس سكر، وحده la vanille، goût caramel، ياك 5 بيضات، كاس سكر، وحده la vanille و goût caramel، ونخلطوهم bien، نخلطوهم بال fouet يا هكا بيدينا نخلطو normal، قد ما هذاك البيض يدخل مع هذاك السكر. الكاس نفسه اللي عبرنا به قبل نعبرو به، نكملو التعبار به، ما نبدلوش الكاس. وحده la vanille و هذيك la vanille شغل مانيش عارفه نديرها وصايب. المهم هي ال goût قاع يمشي في هنايا goût caramel، هي ما تجيش قاطعه بصح تجي مليحة، تجي هكا بنه شابه فيها. ونخلط كل شي غاية. كي نحس هذاك السكر دابلي نعاود نعبر قد كاس هذيك الزبدة اللي ذوبتها، كاس معمر. شوف. قد كاس الزبدة اللي ذوبتها. نعاود نخلط. الا عندكم صينية كبيرة زيدوا، ديروا زوج كيسان زبدة وديروا، وإلا عندكم الصينية قد تاعي ديروا هاد العبر. يعني نعاود نخلطوا كل شيء غاية. وهنايا نمشي نعبر la chapelure تاعي، ندير قد كاس وماشي نص، فايت النص، يعني فايت شوية النص. هاو دا الكاس الاول درته، شوفوا قداش تقريبا. انا هذيك la chapelure كاع درتها، شوفوا راه فايت النص، ما راحش في النص، راه فايت النص la chapelure. ونديروه تاني فوق النص، فوق النص، راه فوق النص قوقاو مرحي، ونخلطو. ونزيدو هنايا هذيك خمارة تاعنا ونخلطو غاية خمارة، parce que نحسوها قاعدة مكوره، نخلطوها غاية. شوفوا البنات هنايا نقولكم على حاجة، هي ما تقعدش هكا سايله، هي تجي شوية قابضه راسها. انا هنايا زدت لها قد 3 معالق la chapelure، نسيت ما صورتش معاكم. وهذه هي الصينية البنات تاعي اللي نخدم بيها. الزبدة كتعاد باقيت لي دايبه، نديرها ونطلي باش ما تلصقليش، وهي ما تلصقش parce que من بعد غادي تشربوها وكاع. شوفوا البنات كي زدت لها 3 معالق la chapelure القوام تاعها كيش ولا هكا، خاص القوام تاعها يولي عينكم هي ميزانكم، parce que الخبز des fois يشرب لنا و des fois ما يشربش. هي نخويو الخليط تاعنا في ال moule تاعنا ونسقدوها. وانا الكوشة تاعي اني شعلتها من قبل، انا قبل ما ندير الشربات اني شعل الكوشة، parce que الكوشة تاعي تنشعل لي، تنشعل من التحت تطفيها تعاود تنشعل من الفوق. انا رمضان تاع العام اللي فات كنت نشعل الكوشة تنشعل من التحت ومن الفوق، نطيب من التحت ومن الفوق. وهذا العام لا، الكوشة تبدلت، فشعلت لها من التحت نطيبها من التحت، كي طيب لي نعاود نشعلها من الفوق. هكا البنات شوفوا نسقدها غاية بالمعلقه تاعي، اي بشوية وخدموها. هكا ونملسها على الفوقه ونولي نخبطها مع ال plan de travail تاعنا على ال potager تاعنا باش كشغل تجي مسرحه، وندخلها ال four تاعنا. البنات هنا شوفوا راها طابت لي، هنا شعلت لها من تحت ونار مشي قليله بزاف ومشي moyenne. شوفوا كي تخربي فيها بيديك تحسوها ناشفة. عاود درت الخدمي، كي نديرو الخدمي ونخرجوه ما نصيبوش فيه العجين، هذه اما لا راها طابت. عاود شعلت لها من الفوق خليتها طيب. هنا يمشي جبت هذيك الشربات تاعي، قلعت لها هذيك الشربات راها بردت، قلعت لها هذيك الليمه تاعي ونزيد لها قيس 4 معالق، 4 معالق كبار تاع مظهر. انا ديت عيني هي ميزاني، باش نتوما ديروا 4 معالق كبار تاع مظهر، parce que كنديروا مظهر وهي حامية النكهة تاع مظهر تمشي لكم، خاص تتبرد الشربات. وهنا البنات راها طابت، شوفوا كي تكون في الكوشة ديروا لها هكا بالخدمة كي ما تصيبوش العجين راها طايبه. شوفوا البنات راها تحمرت لي، انا راها طابت لي. نولي نسقي فيها بالشربات تاعي وهي حامية، سقيها. والشربات دروك راها عندي راها باردة، لاخاطش كون ديروا حامي في حامي تتعجلكم. نقعد انا نسقي، شوفوا هي راها تشرب، راها باينة بلي البنات رانا نسقي وهي راها تشرب. نقعد نسقي ونعلي الاخر تاعي، نعلي ال moule تاعي، نشوف في الطرف est-ce que راه كاينه الشربات. اذا راها كاينه هنا في الطرف الشربات ما نزيدش البنات، يعني كي نعلي ونصيب الماء في الطرف c'est bon. انا راني نعلي ومانيش نصيب، شوفوا كي نصيب نحبس. شوفوا البنات، انا نكب لها malgré اني نكب بزاف وهي راه تشرب. شوفوا راني نعلي وما كانش. شوفوا هنا البنات كي نعليك راه باين الماء في الطراف، يعني هنايا c'est bon ما تزيدوهاش. انا كان باقي لي واحد شوية، قلت هي غادي تشرب اصلا هذاك الماء اللي راه زيادة غادي تشربه، فقلت نزيده كاع. هذا هو العبر نيشان تاع الصينية، تاع هاد الصينية، يعني نكبوها كاع تجيكم نيشان. وهنا البنات ندخلوها الفريجيدان تبرد شوية. وهنا نمشي نديرو الشوكولا تاعنا، نديرو قيس كاس تاع حليب. بغيتو الكاس اللي عبرتو به من قبل، بغيتو كاس صغير نتوما، انا قالوا لي ما تكثريش فيها الشيكولا بزاف، درت كاس صغير. ونديرو معلقه صغيرة كاكاو، والكاكاو باينة بلي نغربلوه باش يكون مكور ما ينحللناش ياك. ونخلطوهم في بارد في بارد، يعني عاد ما درت لا فوق الغاز لا والو. Normalement انا هنايا نزيد معلقه مايزينا، ولا ما عندكمش زيدوا معلقه فرينه. انا هنايا نسيت، مشيت direct عاود درتها فوق الغاز، نسيت بلي نزيد فرينه ولا نزيد مايزينا. هنايا تزيدوا البنات معلقه مايزينا ولا معلقه فرينه اللي عندكم. انا نسيت مشيت direct درتها فوق الغاز. شو كي بدا يغلي لي نقص لها ونزيد الشوكولا تاعي. انا درت هنايا وقيله 6 morceaux، ديروا 4 3 قد ما تبغوا نتوما، يعني ماشي شرط ديروا. كاين اللي ما يبغيش كاع يديرها بالشوكولا، يعني من الفوق يرش لها القهوة ويخليها هكاك. انا تعجبني من الفوق بالشوكولا. اليوم خليت هذيك الشوكولا تاعي تدوبلي. وانا هنايا تفكرت باللي غادي لاش قعدت نخلط وزيدت الغاز وما بغاش هذاك الخليط تاعي يولي لي ثقيل، فمشيت زدت هنايا معلقه فرينه، ما كاش عندي مايزينا زدت معلقه فرينه. وهي تزيدوها الضربة اللي درتو الكاكاو هذيك الضربة، يعني تكونوا عادة ما درتوهاش فوق الغاز، تزيدوا تماك معلقه فرينه ولا معلقه مايزينا. انا هذا وين تفكرت مشيت زدتها هنايا. علاش ما تقدروش تزيدوها هنا؟ parce que تقعد لكم الكويرات تاع الفرينة ولا تاع المايزينا ما ينحلوا لكمش، parce que الحليب راه سخون، خص الحليب بارد باش ينحلوا لكم. وهنا نجيب ال fouet تاعي ونقعد نخلط ونزيد للغاز، نبقى انا نخلط نحس الخليط تاعي بدا يتقال، يعني ما يتقالش بزاف، يولي هكا شوية ثقيل مليح. قد ما نقد نسرحه فوق الاخر تاعي نطفي عليه، ما خليوهش يتقال كاع يتقال، اي شوية هكا كي نبقى نخلط نحس به شوية تقال وصاي. هنا البنات انا نجيب الصفايه تاعي، لاخش فرينه قعدت لي مكوره، شوفوا راك تشوفوا فيها parce que نسيتها ما درتهاش في الاول، درتها حتى مع التالي. فنصفيها بالصفايه ونبقى تمك وهي سخونة، لاخاطش كون تبرد ما تهود لكمش تجمد، وهي سخونة نهودها. شوف البنات درت هذيك شوكولا تاعي نبقى نسرحها، ومن بعد نزيد القوقعة من الفوق كزينه. هذا ما كان قلت لكم كاين اللي ما يديرش كامل هاد الشوكولا، يديرها غير بالقوقعه من الفوق و c'est bon. انا نبغيها بالشيكولا، même الدار تاعنا يبغوها هاك، يعني ندير لها شوكولا وندخلها تبرد واحد نص ساعة ربع ساعة ونحطوها. هنا البنات هاودا ال morceau تاعنا تاع التونسية بعد ما بردت وجات الحشيه، قصيت معاكم morceau باش نصوره لكم وندوقها انايا تاني. جات ما شاء الله البنات، سيوها وردوا عليا الخبر. اي حاجة ما عرفتوهاش قولوا لي في les commentaires نجاوبكم. البنات، انا هنايا نحبس ونقول لكم bye bye.